السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي جبناكم السيارات اللي وضعتوها في التعليق. خوتي اللي خصته أي سيارة يكتب لنا في التعليق نجيبوها له بحول الله. خوتي لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل شيء جديد بحول الله. نبدأ مع السيارة الأولى على بركة الله، سانديرو ستامبواي 2022، الطاقة مازوت، المحرك 1.5 90 chevaux، carte grise صافية، سعر مولاها راه يقول 330 مليون prix fixe. خوتي السيارة موجودة في بومرداس. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. سانديرو ستامبواي نسخة تاغروت، طاقة مازوت، المحرك 1.5 90 chevaux، ماشية 9000، carte grise صافية، السعر مولاها راه يقول 333 مليون قابل للتفاوض. خوتي السيارة موجودة في وهران. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. بولو 2014، طاقة بنزين، محرك 1.4 85 chevaux، ماشي 149 في carte grise صافية. خوتي السيارة عطاولو 200 مليون، موجودة في الجزائر دراريا. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. بولو 2013، طاقة بنزين، محرك 1.4 ماشية 328 ألف، سعر مولاها راه يقول 185 مليون قابل للتفاوض. خوتي السيارة موجودة في بومرداس بودواو. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. تيغوان 2009، طاقة مازوت، المحرك 2.0 140 chevaux، ماشية 370 ألف، carte grise صافية. خوتي السيارة عطاولو 205 مليون، موجودة في البليدة. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. برلينغو 2022، طاقة مازوت، المحرك 1.6 90 chevaux، ماشية 1600. خوتي السيارة عطاولو 600 مليون، موجودة في وهران. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. Clio 4 GT Line 2018، طاقة مازوت، المحرك 1.5 deux chevaux، ماشية 77 في carte grise صافية خاوتي. السيارة طاولة 342 مليون، موجودة في سيدي بلعباس. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. ليو 2013، طاقة مازوت، ماشية 278 في carte grise صافية خوتي. السيارة عطاولو 170 مليون، موجودة في الجزائر. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. نيسان 2015، طاقة مازوت، المحرك 2.0، 150 chevaux، ماشية 108,000، carte grise صافية، سعر مولاها راه يقول 245 مليون، prix fixe خوتي. السيارة موجودة في تمنراست. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. Sportage 2008، طاقة مازوت، المحرك 2.0، 140 chevaux، ماشية 210,000، carte grise صافية خوتي. السيارة عطاولو 155 مليون، موجودة في الجزائر بن عكنون. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها.